السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غنحضروا فيه المعقوده ديال البطاطس. كما كتشوفوا هنا عندي البطاطا، الفلفله خضراء وحمراء، ولا نكتفيو غير بالخضراء. هنا الربيع، كزبور ومعدنوس، بصله وحده مقطوعة شوية صغيرة بهذا الشكل، الزيتون مقطع قطع هكايا دوائر. وهنايا التوابل عندي معلقه صغيرة ديال السكنجبير، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال القرقوم، هنا 3 الفصوصه ديال الثوم، هنا شوية ديال الزيت الحار او الزيت ديال الفلفله الحارة، هذه اختيارية. هنا بيضة وحده، نبداو نقشروا هاد البطاطا ديالنا، نحيد ليه هاد القشرة. بالنسبة لهاد البطاطا اللي طلقناها في الماء، من الاحسن نطلقوها في الماء، من الاحسن عفوا اننا نطلقوها بقشورها. حيت الا طلقناها يعني قشرناها عاد نطلقوها كتشرب لينا الماء بزاف. اذا من الاحسن اننا نطلقوها بالقشر ديالها عاد نحيدو ليها القشور. كنقشروا هاد البطاطس كلها كما كتشوفوا. هنا انا عندي 3 د الحبات ديال البطاطا. كنستنى نقشر هاد البطاطا ونمعكوها جيدا بشي فرشيط بهاد الطريقة. الآن غنمرو نخلطو باقي المقادير. هنا غندير البصلة، فلفلة، قزبور، وهنا التوابل، الزيتون، هنا الثومة نحككها في الحكاكة رقيقة، بقشورها، نزيد البيض، بيضة، نزيد هاد الزيت الحار. اللي هو اختياري، اللي ما كيبغيش الحار ما يضيفوش. وغنخلط هنا، غنخلط بيدي باش هاد العناصر كلها تخلط مزيان. نخلطو مزيان هاد العناصر وغندوزو نقليوهم في الزيت. وهنايا كما كتشوفوا المعقوده ديالي خلطتها مزيان. انا في الاول ما ضفتش ليها، ما ليهاش الملحة، نضيف ليها شوية، غير شوية، حيت الزيتون عندي الزيتون مالح. هنا عندي الزيت سخون، دابا غنبدا نقلي فيه هاد المعقوده. غنديرها شوية ديال الدقيق هنا بهاد الطريقة. نديروهم بحجم هكا متوسط. باش تجينا هاد المعقوده يعني مجموعة، ما تجيش جارية. ملي نبغيو نسلقو البطاطا كنسلقوها بقشورها، يعني ما كنقشروش البطاطا حتى كتسلق عاد نقشروها. الا سلقناها بطريقة اخرى البطاطا كتشرب لينا الماء وما كتبغيش تجمع. الطريقة كتجمع البطاطا، يعني لا ما نحتاجوش كاع نديرو الدقيق كما كتشوفوا مجموعة، يعني الا كاع درنا الدقيق كنديرو غير شوية. نستمر نعمر المقله ديالي. هنايا ملي كيتحمروا لينا هاد المعقوده كنقدموها في طبق التقديم. كما كتشوفوا بهاد الطريقة كنزينوا الطبق ديالنا، كنقدموا هاد المعقوده بهاد الطريقة ديال التزيين او اي طريقه اخرى، مرفوق بالحامض وشوية ديال المعدنوس، مطيشه، شوية ديال الكمون. وبالنسبة لهاد المعقوده اللي دخلت فيها البصله والفلفله كتجي معقودة رائعة، جربوها، كتجي مقرمله، وكنتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. كعجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا في القناة باش يوصلكم.